القصيد يقول: خذ من كبار التجربة خبرتها وامشي على منعتها، وديما العزايم عالية ثبتها وبالك خصاص العقل تصنتها. خذ من كبار التجربة خبرتها، خذ من كبير الهمة نظيف معدنا ثابت وصافي دمه، مدى العمر ما عدوا عليهم ذمة كريم، والكرم في الناس اللي مخالطها زي الغدير ينزح ويقعد جمه، خير من أصباخ الملاح على كثرتها، ومعروف ليشمر ويصفن كمه، وياخذ عليك المشكلة برمتها، يدلك على الشور السقيم تأمه، ويحميك من الأيام في برمتها. اللي قال ثابت في الكلام يتمه، يرجع خيوط مصرمة الكبتها، وابعد على اللي خلطوا في اللمة، ومش غريبة لمها يشتتها، مسانيح تتهتر وشي ما ثم. امخض مية تعرضك رغوتها اللي تقول هذا هو يرحم أمه، جبد السلاسل في قفاك خرتها، اللي تقول هذا هو يرحم أمه، أمه بكت من كبرها ووحدتها، ولا ليه لا من الفم لا من كمة، وزيد لاحقات ذنوب من دعوتها، والأيام راهي لفع عقد سمة، والأيام برشا ناس ما فهمتها، كانت صقورة عالية في القمة، على سهم ساعة طايحة خلتها، وسيور كل واحد ظليم يضمه، والأيام ديما دايرة هجرتها. خذ من كبار التجربة خبرتها، خذ من الكبار يدلوا ولا يعزموا في رفقتك ويولوا، كيف البرانة ينشدوا ويطلوا بيض الصوادغ ثابتة حكمتها، وابعد على اللي يربطوا ما يحلوا وجوه قاسية، والأيام ما ربتها في غسرتك يتبخروا وينسلوا، يهدوا عمود البيت وركيزتها، والأوراق كان الشوهون بلوا يتلاثموا الحذاق فقريتها، لكن اللي ما يكبكبوا لا يذلوا ولا تردهم الأيام في قوتها، على نار صهدك في الصهيد تقلوا، فاهق جنابك كبدهم حستها، ولا شعشعت الأسعار بيك تعلى، ولا شعشعت الأسعار بيك تعلت، والأيام بشورك بدلت خطوتها من رفقتك، لا يقلقوا لا يملوا لا عين في وجهك رخت دمعتها، ناس يعرفوا المعروف بيه تحلوا، ناس تختشي وتخاف على سمعتها، وجربت نلقى الظالمين يظلوا، يخشوا المزارع يهلكوا غلتها. وخذ من كبار التجربة خبرتها، خذ من يداري ضيمة، ومن العلو ما ينزلش كان بميمة، مد العمر ما عدوا عليه ذميمة، وخابر خطاوي الخيل من قربتها، وشارب من أهل دين وتعاليمه، دوباش عينه يهز ويهبطها ويفزع اللي ناظر عجاج وغيمة، منين زغرت تعيشها على ناقتها رباية فحولة من ضناوي الخيمة، خيمة كرم والخيل في رتعتها، وبعد على اللي يغلطوا في السيمة، ولا يفرزوا القعدان من بكرتها، ولا يعرفوا النعناع من الغريمة، تجيب المرأة وتموت من غسرتها، تجيب المرأة المقروح ديما ديما يفك بنت عمها راكبة جحفتها، تجيب المرأة الأجواد ليهم قيمة على النار تقعد بايتة قدرتها، تجيب المرأة الملبوب وإذا سقيمة نرجعت يوم المناط مرتها، تجيب من عيونه حارات جحيمة يزعز وكلمة عيب ما يفوتها، تجيب المرأة وتجيب كل هميمة، وتعرف أطناب البيت من بهجتها استغفرت، نقضت لي جروح قديمة وناس ياسرة ما مرها عشرتها. خذ من كبار التجربة. يعطيك الصحة.